وشريك عزيزتنا والبوبونة ديالنا ابتسام فشلقاوي. اوبا، هذا بوحبيني رئيس الهلال تاع البوليزيرو، business معاهم، business في نفس الشبكة. يا سي محمد، ها شوف ديك القعدة وشوف ديك الحطه وشوف يده وين ويدها وين. راكم قريب ديروا لنا هنايا فيلم تاع خليفة. وزوج اللي موقوفين حسب المصادر تاعنا، اثنين اللي هم موقوفين في السجن، جماعة البوليزاريو شادين زوج باش يغموا القضية، زوج اللي شادينهم تابعين ليه ومن جماعته. الآن نروحوا للمفيد. من بعد ما تقعدوش تسقسوا فيا على المفيد. الهلال الأحمر الجزائري كان داير une convention ولا عقد مع la SNTR، هي شركة النقل الجزائري، الشركة الوطنية للنقل الجزائري. وهذه الشركة واش دير؟ تحول السلع من هذه تاع وهران اللي تجي على الميناء وهران الى تندوف، تهودها الى تندوف وبالضبط الى مخيمات الرابوني. مثل ما راح نشوف الوثائق الحصريه. وعندهم une somme اللي دوك تشوفوها. واش دير ابتسام حملاوي باش دير الدراهم ودير الشكاره؟ راحت سينيات مع société privée، مع واحد privé، باش يديتورنيو هذيك الدراهم. ونفس العقلية اللي كانوا يديروها وما زالوا يديروها جماعة التنظيمات الطلابيه، دوك نرجعوا كاع هذا الشيء اللي كانوا يديروها التنظيمات الطلابيه تاع les excursions، عمر اللي يهضروا مع هذاك الاخر ال fournisseur ولا يهضروا مع هذاك تاع ال transport باللي رايحين excursion 30 كام 30 بيس ولا 40 بيس، وما يدوروهم وما يروحوا لا les bus لا والو، الاخر يسيني لهم باللي راحوا les bus، يروحوا الدراهم والسلام عليكم. نفس الشيء مع هاد la société privée اللي غادي نلحقوا عندها الان بالارقام وباسعار رهيبة. المشكلة ان الادارة كبيرة اللي تحكم فيهم ما عندهاش علم باللي بدلوا transport ورسلوا لهم ايميل وكيفاش بدلتوا. دوك تشوفوا كلش، دوك تفهموا très très bien. فولات ابتسام حملاوي تخدم مع هذا السيد وشافت العسكر يقونفلي في الفاتورة، les généraux يقونفلوا في الفاتورة، الاخرين يدوروا في الفاتورات، فهي ثاني قالت لك تاكل من الكعكه مثل البقية. OK، اوبا، contrat de transport terrestre Oran تندوف الرابوني، وهذه راهي للاجئين تاع البوليزيرو. OK، اوبا، زيد هذوك كاع وثائقكم يا اخي، كان خاصكم الوثائق وخاصكم تشوفوا الدواسه، ما عندي تا problème. هذه الشركة اللي تعاقدت معاها حملاوي.